السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في برنامجنا ديال الطبخ والحلويات. اليوم غنقدم لكم مملحات على شكل هلال اللي غنحتاجو معمرين بال charcuterie وال béchamel. غنحتاجو فيهم المقادير التاليه: غنحتاج العجين المورق، وانا موجده هنا البيشاميل مع ال charcuterie و fromage mozza. غنمشيو دابا لطريقه التحضير. نجيبو دابا la pâte ديالنا، انا بغيتها تجي شويه صغيره. ماشي بالمول. دابا غنجيب la farce ديالي وغنوضع الوسط حسب معلقه صغيره. بهذا الشكل انا غنستمر على نفس العمليه حتى نكمل كاع الحشوه اللي عندي. كيف ما كتشاهدوا معايا، من بعد الكرواسه ديالنا درنا ليها دهناها بالبيض، رشها بالبذور متنوعه، زريعه الكتان، الجنجلان والطاووق، وندخلها للفرن. كما كتشاهدوا معايا سيداتي، الهلاليات ديالنا هما هادو. كنتمنى انهم ينالوا الاعجاب ديالكم وتجربوهم. الى اللقاء، الى فرصه ثانيه ان شاء الله.